الإسماعيلية مدينة هادية على القناة، بس ورا الهدوء ده حصل جريمة خلت البلد كلها في حالة صدمة. القصة دي عن طفل عنده 13 سنة وصاحبه اللي عنده 14. الاتنين أصحاب وزمايل في مدرسة قريبة من منطقة المحطة الجديدة، وبعد بلاغ للأمن بدأت التحقيقات تكشف حاجة محدش كان متخيلها. التحريات قالت إن الطفل اللي عنده 13 سنة استدرج زميله لبيته بعد خلاف بسيط حصل بينهم، خلاف عادي بين ولاد في السن ده، لكن اللي حصل بعد كده كان مرعب. جوه البيت حصلت مشادة بينهم وانتهى الموضوع بجريمة مروعة. الضحية فقد حياته والولد حاول يخفي اللي حصل. استخدم أدوات من شغل والده اللي بيشتغل نجار وحاول يتخلص من الجثة بشكل غريب جدا، ولما الشرطة واجهته اعترف بكل حاجة وقال كلام غريب خلاهم يطلبوا فحص نفسي ليه فورا. قال إنه شاف مشاهد شبه اللي عمله في أفلام وفي ألعاب عنيفة وكان عايز يجربها بنفسه. تخيل طفل في تانية إعدادي بيتعامل مع العنف كأنه مشهد في لعبة. النيابة حبسته في دار رعاية وبتعمل له فحص نفسي كامل عشان يفهموا هو ليه عمل كده وهل عنده اضطراب ولا تأثر فعلا من اللي شافه. القضية دي فتحت نقاش كبير جدا في مصر عن تأثير الألعاب والأفلام على عقول الأطفال وعن غياب الرقابة وعن إن العنف ممكن يتزرع في دماغ طفل من غير ما يحس. القصة دي مش مجرد جريمة، ده نداء لكل أب وأم، لكل مدرسة ولكل صانع محتوى. خلوا بالكم من ولادكم، شوفوا بيتفرجوا على ايه، بيتكلموا مع مين، بيلعبوا ازاي، لان اللي بيحصل على الشاشة ممكن يتحول لحقيقة لو الوعي غايب. في النهاية التحقيق لسه شغال، لكن الرسالة واضحة، مش كل لعبة تسلية، مش كل مشهد يعدي. انا فارس سيد وعملت الحلقة دي ذكاء اصطناعي عشان مكسل اصور.